رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون صبروا رو होठों गोल करें रूनी रूनी صبروا फिर से الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ما نزل إليهم نزل ज़ा की जो ज़ेर उसको और बारीक करें وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون للناس ما نزل إليهم
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم फिर से على تخوف फिर से أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم फिर से ऊंची आवाज से एक एक हर्फ को वाज़े करें أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين يتفيأ ظلاله देखें यतफय्यउ ऊ लंबा नहीं करेंगे और ज़िलालुहु लाम पे क्या है इसको ज़िलालहु नहीं पढ़े फिर से पढ़े अवलम يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض
फिर से पढ़ें। वलिल्लाहि यस्जुदु मा फिस समावाति व मा फिल अर्दि मिन दाब्बतिन वल मलाइकतु वहुम ला यस्तकबिरून। वल मलाइकतु ता पे क्या है? पेश। फिर से पढ़े। यखाफून रब्बहुम मिन फौक़िहिम व यफ़अलून मा यु'मरून। यखाफून रब्बहुम मिन फौक़िहिम व यफ़अलून मा यु'मरून। وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا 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 أفغير الله تتقون أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون إذا مسكم الضر فإليه تجأرون تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم إذا فريق منكم بربهم يشركون إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم
فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون لتسألن لا تسألن नहीं है لتسألن फिर से पढ़े ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء مثل السوء ولله المثل الأعلى مثل الأعلى ولله المثل الأعلى مثل क्या होगा लाम पर कलकला इस्लाम पर कलकला होगा किस लाम पे होता है किसी पे भी नहीं अच्छा फिर से पढ़ें वलिल्लाहिल وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم
يستأخرون ساعة ولا يستقدمون فإذا جاءتهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم عذاب أليم फिर से पढ़ें ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك
السلام عليكم ورحمة الله.